الرحمة الواسعة يا ذا المنة الصادقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة سبحان یاد همه اونایی که نیستن بگیریم السماوات یا جاعل الظلمات یا راحم العبرات یا مقيل الأخلاق یا ساتر العورات یا محيي الأموات یا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماحي السيئات يا شديد المأمات يا للشهداء همه گذشتگان همه بگیم اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مقدر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأمان سبحانك يا أحكم الحاكمين يا عدل العالمين الصادقين يا أثر الظاهرين يا أطهر الظاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرى الحاسبين يا أسمع الصابرين يا أبشر الناظرين يا أشفى الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحان جوادی نو جواد نه جواد نو برنشستن آره همین جای چیز یا عماد من لا عماد لك یا سند من لا سند لك یا ذخر من لا ذخر لك یا حرز من لا حرز لك یا قیاس من لا قیاس لك یا فخر من لا فخر لك یا عز من لا عز لك یا معین من لا معین لك یا انیس من لا انیس لك یا امان من لا امان لك سبحانك يا اللهم إني أسأل